قاعدة والاقي مثلا في راجل قاعد معايا في القعدة والكلام ده كله. انا ما بحبش عموما اختلط مع الرجالة. المهم فضلت ان انا قاعدة كده لحد ما لقيته جه، كان في ما بينا مسافة، لقيته جه قاعد جنبي مباشرة. في حاجة؟ قال لي لا لا، عايزة اتكلم معاكي. تتكلم معايا في ايه؟ احنا اصلا ما فيش ما بيننا كلام ولا عمرنا اتكلمنا مع بعض. قال لي في ايه بالك؟ ما تهدي، انت خايفه كده ليه؟ قمت وقفت في الوقت ده، قلت له لا طب انا هدخل بقى اساعدها، اكيد هي محتاجاني، هدخل اشوفها هي عايزه ايه واجيلك. وقمت دخلت بسرعه عند صاحبتي. ايه اللي قومك؟ كنتي خليكي. لا لا يا ستي انا مرتاحه كده وعايزه اساعدك، وبعدين يعني انا هعمل ايه يعني؟ انا زهقت اساسا من القعده. طيب ماشي. المهم فعلا انا وهي جهزنا الدنيا وقمنا خرجنا علشان ناكل مع بعض، وفعلا كلنا مع بعض. وبعد كده انا دخلت الأوضة علشان انام، وهم دخلوا طبعا علشان يناموا. واليوم ده عدى عادي جدا، بس انا من جوايا كنت متضايقة لان انا كنت عاملة حسابي ان انا وهي هنبات مع بعض بس. وفعلا بعديها روحت على البيت، وفي نفس الوقت أنا وهي علاقتنا كويسة جدا ببعض. فضل الحال مستمر على كده، كل شوية الاقيها بتطلب مني وبتقولي يلا تعالي باتي معايا. يا بنتي انا ما بحبش ابات وجوزك هنا، لما جوزك يبقى مسافر او عنده شغل ومتأكدة بقى المرة دي 180 درجة ان هو هيبقى في شغله هاجي اقعد معاكي، غير كده مش هينفع. انا مش عايزة ابقى في مكان وجوزك موجود فيه. إيه يا بنتي تعالي بس، هو في ايه؟ هو غريب يعني؟ ما انتي عارفة ان هو بيحبك وبيعزك جدا وبيحترمك والكلام ده كله. انا مش عارفة انتي اللي مكبرة الموضوع قوي ولا مكبرة والله ولا مصغرة. انتي اللي انا ما بكونش مرتاحة وهو موجود بصراحة. خلاص اللي يريحك. وفعلا اصريت اليوم ده ان انا مش هاجي. المهم بعد كده لقيتها بتعزمني وبتقولي طيب تعالي اقعدي معايا، ولو لقيتي نفسك عايزة تباتي بيتي. قلت لها طب خلاص ماشي، هاجي اقعد معاكي شوية وبعدين نشوف ايه اللي هيحصل. وفعلا قمت خدت بعضي في الوقت ده واستأذنت اهلي ورحت قعدت معاها، وقعدنا انا وهي كنا بناكل عادي والدنيا كلها كانت تمام. لحد فعلا لما جه جوزها قلت لها طب خلاص هقوم امشي انا. قامت قالت لي لا لا خليكي بس تبقي قاعده معايا، وبلاش ان انتي تبقي رخمه قوي كده يا ستي مفيش حاجه. المهم قعدت وانا مغلوبه على امري وفي نفس الوقت مش عارفه. المهم قلت كده كده ايه، هو حد محترم شفتش منه حاجه وحشه. لحد ما قالت انا